إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، عن أبي أمامة سهل بن حنيف أن أباه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج وساروا معه نحو مكة، حتى إذا كانوا بشعب الخرار من الجحفة اغتسل سهل بن حنيف، وكان رجلا أبيضا حسن الجسم والجلد، فنظر إليه عامر بن ربيعة، نظر إليه وهو يغتسل فقال: ما رأيتك اليوم ولا جلد مخبأة، أي ولا جلد عذراء مخبأة في بيتها. فلبط سهل، أي صرع وسقط على الأرض. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم فقيل: يا رسول الله هل لك في سهل؟ والله يا رسول الله ما يرفع رأسه وما يفيق. هل لك في سهل يا رسول الله؟ والله ما يرفع رأسه وما يفيق. قال صلى الله عليه وسلم: هل تتهمون فيه من أحد؟ قالوا: نظر إليه عامر بن ربيعة. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عامرا فتغيظ عليه وقال: علام يقتل أحدكم أخاه؟ هلا إذا رأيت ما يعجبك بركت، أي دعوت له بالبركة. ثم قال له صلى الله عليه وسلم: اغتسل له. فغسل وجهه ويديه ومرفقيه وركبتيه وأطراف رجليه وداخلة إزاره في قدح، ثم صب ذلك الماء عليه، يصبه رجل على رأسه وعلى ظهره ومن خلفه. فراح سهل رضي الله عنه مع الناس، راح يمشي مع الناس ليس به بأس، قام يمشي لا يشتكي شيئا، لا يشتكي وجعا، بعد أن كان صريعا قد أشرف على الموت. هذه القصة عباد الله تبين لنا خطورة العين وعظيم أثرها، وأنها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: تدخل الرجل القبر وتدخل الجمل القدر. وقد قال عليه الصلاة والسلام: العين حق ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين، وإذا استغسلتم فاغسلوا. وقال عليه الصلاة والسلام: إن العين لتولع بالرجل حتى يصعد حالقا فيتردى منه. والمعنى أن العين تصيب الرجل فتؤثر فيه تأثيرا بالغا، حتى إنه ليصعد مكانا مرتفعا ثم يسقط من أعلاه من شدة تأثير العين عليه. قال صلى الله عليه وسلم: إن العين لتولع بالرجل حتى يصعد حالقا، أي مكانا مرتفعا فيتردى منه. ولقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضر الرجل غيره أو يضر نفسه. نهى صلى الله عليه وسلم أن يضر الرجل غيره أو يضر نفسه، فقال عليه الصلاة والسلام: لا ضرر ولا ضرار. فينبغي على من رأى ما يعجبه مما عند الناس أن يدعو لهم بالبركة، كما قال صلى الله عليه وسلم: علام يقتل أحدكم أخاه؟ إذا رأى أحدكم من أخيه ما يعجبه فليدعو له بالبركة، فيقول: اللهم بارك له، أو يقول: اللهم بارك فيه، أو اللهم بارك عليه. فيا أيها المسلم، يا عبد الله، عود نفسك، دربها،
كلما رأيت نعمة عند أحد من المسلمين أن تقول اللهم بارك له، اللهم بارك فيه، اللهم بارك عليه. عود نفسك أن تكون متبعا لهدي النبي صلى الله عليه وسلم في كل شيء. عود نفسك أن لا تضر أحدا من المسلمين، فإن العين حق وقد تصيب أحدا بغير قصد منك. وكذلك إذا أعطاك الله نعمة في نفسك أو في مالك أو في ولدك فاذكر الله عليها، اذكر الله عليها، فإن الرجل يصيب نفسه ويصيب ماله ويصيب ولده من حيث يشعر أو لا يشعر. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من وجد في نفسه أو ماله أو ولده ما يعجبه فليدعو بالبركة فإن العين حق، فليدعو بالبركة فإن العين حق. فعود نفسك دائما يا عبد الله، عود نفسك إذا أعجبتك صحتك أو أعجبك مالك أو أعجبتك سيارتك أو أعجبتك بعض صفات أولادك أو بناتك أن تقول ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اللهم بارك لي، اللهم بارك لي. كما في قصة صاحب الجنتين في سورة الكهف قال الله على لسانه: ولولا إذ دخلت جنتك فقلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أسأل الله تعالى أن يحفظنا وإياكم بحفظه، وأن يحمينا وإياكم من أعين الناس، ومن شر الوسواس الخناس، ومن شر أنفسنا الأمارة بالسوء، إنه سميع مجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن هناك أسباباً شرعية يتقي بها المسلم من العين. اعلموا أن هناك أسباباً شرعية يتقي بها المسلم من العين ويحتمي بها بعد الله من شر العين. السبب الأول هو عدم إظهار النعمة، عدم إظهار النعمة للناس. ولذلك قال يعقوب عليه السلام لبنيه: يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. قال أهل التفسير في هذه الآية أي أنه عليه السلام خاف عليهم من العين، خاف عليهم من العين لأنهم قد أعطوا جمالا وقوة وامتداد قامة، وكانوا 11 رجلا كلهم أبناء رجل واحد، فأمرهم أن يتفرقوا في الناس، يتفرقوا في دخولهم لئلا يصابوا بالعين، فإن العين حق. فإن على المسلم أن لا يبالغ في إظهار النعمة، فكل ذي نعمة محسود، وهذا شائع ذائع عند النساء. ومع وجود التصوير في هذا الزمان تصور المرأة نفسها وتصور أولادها وتصور أثاث بيتها وتصور هدية زوجها وتظهر حياتها السعيدة مع زوجها في سفرها وإقامتها، وهذا من أعظم أسباب الإصابة بالعين. نسأل الله لنا ولكم السلامة. ومن الأسباب التي يتقى بها من العين الاستعاذة بالله من شر العين، لقوله صلى الله عليه وسلم: استعيذوا بالله من شرها. وإذا لجأ المسلم إلى الله واعتصم بالله واستعاذ بالله مخلصا من قلبه أعاذه الله سبحانه وحماه من شر كل ذي شر هو آخذ بناصيته. فاحرص دائما يا عبد الله، احرص دائما أيها المسلم أن تستعيذ بالله من العين، وأن تلتجئ إلى الله، وأن تعلم يقينا أنه لا يجيرك من العين إلا الله، ولا يحميك إلا الله، ولا يعيذك إلا الله،
ولن تعتصم بشيء هو أعظم من الله جل في عليائه. ومن الأسباب التي يحتمى بها من العين المحافظة على أذكار الصباح والمساء، فهي من أعظم الأسباب الواقية، وفيها من الحفظ والكفاية والحماية ما لا يعلمه إلا الله. أين نحن عن الأذكار؟ أين نحن عن أذكار الصباح والمساء؟ أين نحن عن قراءتها بتدبر وتفهم وتعقل؟ أين نحن عن فهم ألفاظها؟ أذكار الصباح والمساء من أعظم ما يتحصن به المسلم من الشرور كلها، من أعظم ما يتحصن به المسلم من أعين الناس ومن كل مكروه وأذى. ومن أذكار الصباح والمساء قول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يقول في صباح كل يوم وفي مساء كل ليلة بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات إلا لم يضره شيء. ومنها المعوذات 3: سورة الإخلاص وسورة الفلق وسورة الناس. قال صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن خبيب رضي الله عنه، قال له: قل هو الله أحد والمعوذتين قلها حين تصبح وحين تمسي 3 مرات تكفيك من كل شيء، تكفيك من كل شيء، من الجان ومن أعين الناس ومن كل المكروهات والأذى. فلنحافظ على أذكار الصباح والمساء، ولنعلمها أولادنا وبناتنا، نحافظ عليها وعلى غيرها من الأذكار، ولنتعبد لله بها، ففيها من الثواب الشيء العظيم، وفيها كذلك حفظا وحماية لنا من العين، فيها حفظا وحماية وحرزا لنا من العين ومن الشرور والأذى والمكروهات. أسأل الله جل وعلا أن يحفظنا وإياكم بحفظه، وأن يقينا وإياكم من أعين الناس، وأن يحفظنا إنه هو الحفيظ سبحانه وبحمده. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أنزل عليهم العافية وألبسهم لباس العافية، واجعل ما أصابهم رفعة لهم في درجاتهم وتكفيرا لهم في سيئاتهم. اللهم اجمع لهم بين الأجر والعافية، وأمدهم بالصحة من عندك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا هدم ولا عذاب ولا غرق. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا مريئا مريعا، سحا طبقا مجللا، عاما غير خاص، نافعا غير ضار، يا رحمن الدنيا والآخرة. اللهم اسق عبادك، اللهم اسق عبادك وبهائمك وبلدك الميت يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.